عمرك حسيت انك انت مخنوق ومش عارف ليه؟ طب سؤال تاني، عمرك لقيت الحاجات اللي انت كنت بتحبها بقت ملهاش طعم؟ عمرك سألت نفسك هو انا ليه مش قادر افرح زي زمان؟ ولو ابتديت بقى تتحسن، بتخاف ان اليوم الكويس اللي هو بتاع النهاردة ده ممكن يكون معناه ان بكرة وحش؟ خلينا ببساطة نقول ان الاكتئاب مش لازم يبقى وراه سبب واضح او صدمة كبيرة. ساعات بيجي زي كده هو غمامة بتغطي دماغنا وما بنبقاش فاهمين ايه اللي حصل. الحقيقة ان الاكتئاب غالبا بيطلع من كذا حاجة، يعني راكبة كده فوق بعض. جسمنا ممكن يبقى عندنا استعداد وراثي جيني، او ارهاق شديد، او اضطرابات في النوم. ممكن يكون سبب تاني في نفسيتنا زي ضغوط، جلد ذات، تفكير سلبي. ممكن تكون حياتنا والناس اللي حوالينا زي مثلا وحدة، مشاكل مع الناس اللي حوالينا، مش سبب واحد وخلاص، ده خليط. في سؤال مهم، هل معنى اني اكون مكتئب يعني ان انا حزين؟ لا، ممكن يكون الفرحة نفسها مش موجودة، يعني زرار الاستمتاع نفسه اتقفل، زي بطارية الموبايل كده لما تبقى ضعيفة. الموبايل مش بايظ، بس مش قادر يشغل الحاجات اللي انت كنت بتحبها. التعافي بيحصل ازاي؟ التعافي بيحصل خطوة بخطوة، مش زراير، مش زرار ادوس عليه فبقى كويس. تخيلوا كده زي بالظبط ان احنا بنطلع سلم، اطلع درجة وانزل، اطلع درجة وانزل نص درجة، وهكذا. كل ده مش معناه ان انا وحش او ان انا فشلت، معناه ان انا محتاج اكمل خطة انا حاططها لنفسي ومش اكتر. في حاجات بسيطة ممكن نعملها النهاردة، زي مثلا ان انا اثبت مواعيد نومي، اتحرك حركة خفيفة ولو 10 دقايق كل يوم. ممكن اكلم حد قريب ليا واقول له انا مش كويس. لو الموضوع تقيل او طول، طلب المساعدة مش عيب خالص من حد متخصص. لو الفيديو ده ساعدك ولو حتى بنسبة بسيطة، ممكن تعمل لايك، كومنت، ممكن تشترك في القناة علشان يوصلك اكتر او يوصل كمان لناس اكتر. اكتب لي في تعليقات بقى ايه اكتر حاجة ممكن تكون متعبة في الاكتئاب؟ الحزن، فقدان المتعة، الخوف انه يرجع. انا محمد علي، دكتور نفساني.